كيف اخويا؟ الله يبارك فيك اخويا، ربي يهنيك. هذا والله 5 ملايين و600، سوق وطايح قال لك. اسمع، قول لحسن، حسن قول له سوق وطيح خلاص. واحد هذا جارنا، حسن جارنا هذا. الله شرينا عمي الصوت. هذا العام عندك 3 ملايين. هذه 3 ملايين ونص. عندنا وين نوكلوا؟ واش راه نديروا؟ هو ياكل بتيبانه وحنا ناكلوا بتيبانه، نقسموها بعضنا.